ازعجني وانا اصور وعجب علي. تعال ولا تعال انزل، يلا شوف، تعال تعال اشوف بيصور لك. تعال هات ايدك، تعال. ايوه بس مش تعضني ارجوك، لانه عليه منقار عضه قوية جدا. ما اشطر هذا النوع. اللون مش غالي طبعا، في منه هذا الوان. اللون اللي بيجي احمر اغلى منه. مرحبا مرحبا بوت، شايف منقاره؟ عليم بالله اذا عض واحد الا يخزق له ايده، بس هذا شاطر. شتو شو رايك؟ والله حلو. بحكي شو بحكي؟ بس مرحبا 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 مرحبا. وين حطه؟ مرحبا مرحبا. تعال طمن راسك. الببغاء بحبش طمن له راسه، حط له راسه هون هيك، حط له راسه هيك، شايف؟ طلعه كيف بطمن، ركز كيف الببغاء هيك بحب. انا ربيت زمان ببغاوات، بس بحب تحط له راسه. شطور. بصرخ كثير ولا بصرخش؟ شو اسمك انت؟ احكي مرحبا. كيف الواحد حامله مش متعود. وين بحكي؟ هو فوق القفص؟ وين؟ تعال هون. اطلع اطلع. مرحبا. احكي معه انت عشان بدك تخليه يحكي مرحبا. لا بده يحكي، يحكي مرحبا مرحبا. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم. مرحبا. ليش؟ شو؟ ليش طيب؟ زعل؟ طب شو ليش؟ طلع لا عشان تمسك جناحه. خلص خليه. كم صار؟